Bon، السلام عليكم، وديما معكم محلات الامبراطور للاواني المنزلية اللي رانا في المعبوده فوق مخبرة تحاليل تاع الفارابي امام الطبيب كعبش. ديما نقول لكم مرحبا بكم عندنا، ان شاء الله كل يوم جديد وكل يوم l'affaire وكل يوم الحطه. قال لك عند الامبراطور والقوه تهدر. بارطاجيو لنا خاوتي برك ال live، يطلعوا معنا الخوت والحباب، كثروا لنا ال partage، بارطاجيو لنا. اليوم سلعه في الشبوبي، سلعه حطه يا اخي، قول لي سلعه لوزي، سلعه في اللوز عند الامبراطور. Voilà، بارطاجيو لنا خاوتي ال live، كثروا لنا ال partage، اللي تلقيها مكونيكتيا طاقيها جيبيها تتفرج، اللي تلقيها كما يقولوها اونلاين نقولها رواحي تتفرجي تعمري العين. هيا ال partage، partage خاوتنا، كثروا لنا ال partage. بسم الله ما شاء الله، السلعة غير اللوز غير الحطة. طلعوا لنا شوية في ال live خاوتنا. اشرب اشرب، حطها هنا، حطها هنا، حطها ثم بان نتفكرها بان بعد نبداها معايا. Bon خاوتنا نبداو لكم بالبلاستيك ثم ما نطولوش عليكم. Les glacières à manger و les glacières à eau، ها تاع 20 اطرا وتاع 13 وتاع 7، ها وفيها les couleurs رانا طلعناها لكم حتى للفوق. مرحبا بخاوتنا. وزيد عندنا ال comptoir هذا، ها ثاني حطه وربي يبارك، ها فيه الكراجات والسكنه من الفوق، ابني بلاش يا عياش، هاي ليك. وعندنا منا les glacières à manger كاين في 16 ميراي، مرحبا بيك بارطاجينا. وعندنا في 12 وعندنا في 25 وال 26 وال 42. زيد صح، قال لك نروحوا لكم اليوم في porte-gâteau في الشبوبي ما شاء الله. شوفي الله يبارك، تبعي معايا، شوفي الله يبارك، شوفي الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. هاي ليك تحطي فيها الكاطو تاعك يا مدام، وخليها تدور، خليها تدور. ها بارطاجيو لنا برك خاوتنا، بارطاجيو لنا ال partage وال partage. ام وسيم وعليكم السلام، مرحبا بك. شو الله يبارك، porte-gâteau cristal في الشبوبي في الحطه في القوة، ها بسم الله ما شاء الله. ها هكذا خاوتنا كاين في ال carré، ها هذه راهي تدور. وعندنا في المدوره ثاني، ها شو الله يبارك. شوفي تفرجي يا مدام، تفرجي تفرجي، شوفي الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. porte-gâteau في الحطه في القوة في الوعر. منيا الصيفية وعليكم السلام، بارطاجينا، كثرنا ال partage، اللي تلقاها مكونيكتيا طاقيها تجي تتفرج تعمر عينيها. شو الله يبارك، شو الله يبارك. porte-gâteau في الكريستال في الوعر، دور وحدها، ها راهي دور، راهي دور، هاهي السلعة هاهي. زيد عندنا في ال plateau miroir عندنا هذا الموديل دار 300,000. هذا خاوتنا السلعة راهي كاملة راهي تاع الترك. عندنا هذا ال trois pièces في l'argenté، كاينه هذه. دايرة 220 الف. روعه، ربي يحفظك ميراي. زيد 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 زيد، نروح لكم حبه حبه. تبعي معايا مدام، تبعي معايا وقعدي معايا وتفرجي وما تتقلقيش، وكي تتفرجي قولي بسم الله ما شاء الله. voilà يعطيك الصحة. صحة. قلنا هادو كامل منا porte-gâteau في القوة، في الحطة، في الوعر. هادو تاع قريان معروف، تاع باك، تاع خطوبة، واش نقول لك، ضيافك تهب ليهم، ضيافك تخاروديهم، غادي ضيافك تقارقشيهم كي تحطي لهم هكذا. شو الله يبارك، شو بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. وعندنا la série هذه خاوتنا، ها كاينه هذه في ال quatre pièces، وعندنا ال trois تاعها. زيد عندنا هذه ثاني راهي deux pièces خاوتنا porte-gâteau، وعندنا في الموديل هذا، وعندنا في هذه، وكاين هكذا. زيد نزيدك، وعندنا في ال poussette، ها في ال poussette وين راحت وين جات، هاي السلعة هاي. وعندك من هي في العربة. ربي يبارك ويعاونك ام وسيم، ربي يحفظك. ملاك اصيل بارطاجينا ملاك، كثرنا ال partage، دعمونا بال partage، وحنا علينا بالسلعه خاوتنا. صح نروحوا لكم les services قهوة وحليب خاوتنا، هم les modèles في الحطه. وكي تتفرجي قولي بسم الله ما شاء الله. زيدي تفرجي معايا مدام، ها تفرجي وقولي الله يبارك، اتفرجي وتمعني وقولي بسم الله ما شاء الله. شو الله يبارك، service قهوة وحليب غير ال top، غير الحطة، وغير القوة عند الإمبراطور خاوتنا. والمحل تاعنا رانا في المعبودة فوق مخبرة تحاليل تاع الفارابي أمام الطبيب كعبش. مرحبا بخاوتنا. قلنا ال service قهوة وحليب خاوتنا، ها تفرجوا بسم الله ما شاء الله. عندك هذا قهوة وحليب وتي، تشري service كيما هكذا تنحي ليك المشاكل. عندك هذا service تاع تي، وعندنا هذا قهوة وحليب. عندك هكذا service تاع تي، عندنا هذا يصلح تي ويصلح قهوة. زيد وعندنا هذا multicouleur قهوة وحده. عندك في هذا تاع تي. زيد نعتو لكم ومن بعد نروحوا لكم للحطه اللي جبناها لكم اليوم جديدة. زيد هذا قهوة وحليب، قهوة وحليب في ال top في الحطه. عندك في الفيرساس بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. هاي السلعة، هاي هذه هي السلعة، هذه هي السلعة. شو الله يبارك، شو شوفي الله يبارك يا مدام، شوفي بسم الله اللهم بارك. شوفي le blanc تاع الفيرساس، با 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 با. الله يبارك الله يبارك، والله غير يعجز اللسان عن التعبير. انا ما قدرتش نعبر، هاي السلعة تعبر على روحها. ها هاي السلعة هي اللي راهي تدبر راسها، ها هي اللي تحكي معاكم. ها غير الحطه هذه كامل راهي قهوة وحليب خاوتنا. وجبنا لكم ال service هذا راه غير قهوة. ابتهال بارطاجينا ال live، طاقي صحاباتك، طاقي خاوتك، جيبيهم يتفرجوا معاك، ما تبخليهمش. شو الله يبارك. شو ياسمين، ياسمين بارطاجينا ال live. شو الله يبارك. شوفي ال sous-tasse تاعو يا مدام، شوفي هذا ال sous-tasse مازال ما لعبش، ال sous-tasse في القوة. هز لي الكاس ابراهيم. حط حط. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. منى سلعة ما شاء الله، ربي يحفظك. شو السلعة شو، بسم الله ما شاء الله. هذا service راه غير قهوة خاوتنا. زيد شوف ال doré، الناس اللي تحب الذهبي شو الله يبارك. سلعة في الشبوبي، سلعة في الحطة، ها غير القوة وغير الحطة عند الإمبراطور. صح نروحوا لكم، نروحوا لكم. قال لك هذا عندك شي عيطول service مخدر. شوفي الله يبارك، شوفي الله يبارك، يجي من الداخل بال doré. شوفي السوطاس تاعو مدام في الكريستال، او بو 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 في السيراميك في الوعر. ايه الهضرة راحت ليا، نقول لهم سيراميك قلت لها كريستال. شو الله يبارك، شو با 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 با. اللهم بارك، اللهم بارك. اللي يحب يقلش دارو، اللي يحب يقلش دارو مرحبا به عند الامبراطور. راهي السلعة لوزي، السلعة غير ال top، غير الحطه وغير القوة. شو الله يبارك. اذا تكبي فيه قهوة، ايه نقول لك حاجة تشربيها. ايه قدرت نهضر ça y est. Service واعر واعر، اي واعر. اذا كي تزيد تشوفو توالك مليحة، بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. وزيد وعندنا هذو منا تاع الكاطو تسكري عليه، وعندنا المفارد هذو. زيد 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 زيد. عندك هاد la série تاع الموت، هاي جي كيما يقول لك هاك تشوف. شو الله يبارك. دوك جايك العيد الكبير تشري série كيما هذه، كيما يقول لك بها وتفا. منها ديري هذه الكوزينة تاعك تبهيها، ومنها تسحقي هذوك وجيك العيد مدام. ها شو الله يبارك. شو السلعة غير اللوز، غير الحطه عند الامبراطور. سلعه لوزي وسومه قوة، ربي يبارك. هاي ديك زدني زدني يا ابراهيم. عندك هذا طابله تاع الحديد يتحدي عليها. هاي لي كم فيها ثاني les couleurs ثاني ما شاء الله. ها زيد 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 زيد. جبنا لكم هذه القصعه كاينه هكذا في noir. هاي زيد اش بتشوف لي اكثر منها. هاي وكاينه الكبيرة خلاص. ها روح صح، تابعي معايا مدام، تابعي معايا. جبنا لك الكوكوط هذه كليبسو تاع الترك، حطه قوة، بسم الله ما شاء الله. تخدم كوكوط، تخدم لك quatre وتخدم sept، هكذا تركبيها تولي تخدم لك 4 لتر. تحبي تركبيها تخدم لك 7 لتر، نحي منها هكذا تحلي ركبي هنا وخدمي على روحك. عندنا في الموديل هذا، وزدنا جبنا لكم الموديل هذا خاوتنا. هذا في الكليبسو حاجة ثاني تاع الترك، سومه ما شاء الله تاعها. هذو ماني شافي exact، هذه normalement 18 ونص ولا هذه la marque، هذه ماني شافي على ال prix تاعها. زيد جبنا لكم pétrin، الناس اللي سقست على ال pétrin، ها في البومان حاجة المانية كما يقول لك. ها 5 لتر، حاجة في ال top. يعني كما يقول لك البومان راه غني عن التعريف. جبنا لكم هذا pétrin وحده، ما تعبيش روحك يا مدام، ما تعبيش روحك يا انسه، لوحي la pâte تاعك خليها تعجن. هذا pétrin وحده، بومان قلنا made in الماني. voilà، شاركنا اخويا. وزدنا جبنا لكم هذا، ها هذا عصير تاع صيف هذا. ايه هذا multi-service، ها هو واش يخدم. شوفي الله يبارك، يرحي اللحم، يخلط، يدير ال jus، كيما ديريه تقولي له ياخذ الراي. ها راه متعدد الاستعمال هذا خاوتي. ها حاجة كبيرة ثاني، كيما يقول لك حاجة في البومان هذه راهي غنية عن التعريف خاوتنا، بلا ما نقول لك عليها وبلا ما نشرح لك. هاي الماني 100%. زيد وجبنا لكم هذا الحداد غير حديد، ها رز ثاني même السعر تاعو هذا ثاني راه مليح خاوتنا، ماني شافي بصح السعر تاعو ثاني راه مليح. ها دور شوف، تابعي معايا. سيراميك ابو مكة، وعليكم السلام، مرحبا بك خويا. ها هو قداه فيه نواط 2000، تحط القمجة تاعك منا تهزها محدة منا. روح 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 تشوف، روح تشوف. نزيد نعطي لهم هذيك la série تاع الموس. جبنا لكم ثاني série موس ما شاء الله. ها شو الله يبارك، فيها 1 2 3، وفيها 4، وفيها 5، وفيها 6، وفيها 7، وفيها 8، وفيها 9. وهذه خاوتنا راهي قبضة تاعها تجي في الحطب. شو الله يبارك، هذا تاع سليخة، ها تعيد هذا هنا. ابو مكة قال لك اني اذن ويأذن. هاي شو الله يبارك، هذا تاع سليخة ما شاء الله. هاي ثاني هذه تديها كابا كيما رايك معمرة، فيها 9 ماس ما شاء الله. زيد عندك هذه porte-cuillères، هذا في البلاستيك، قطع لي قطع، جبد لي واحدة، هات هات هات، جبد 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 جبد، ها قطع منها. ها ياسين ايناس ماني شافي على prix، يعني à peu près 500 واش، بصح والله ماني شافي exact. هادو انا من بعد اللي تحب تسقسيني نطلقوها في la page. عجبك هاي porte-cuillères ثاني، هذه تقدري ديري فيها المغارف تاعك، تقدري ديريها في الدوش. ها فيها les couleurs ما شاء الله، هاي فيها الزرقاء فيها البيج. ها زيت كاينه ثاني هذه طلعها، جبنا لكم طلعها. هاي طلع طلع، هاي ها هاي تاع قضية خفيف ظريف. normalement هذه مدايره 15000 15000. صح صح صح. نروحوا لكم للزربيه، جبنا لكم زربيه خاوتنا حطه قوة، والسعر تاعها ثاني هايل ربي يبارك. السعر تاعها هذه خاوتنا راه مدير ب 250,000. هذه فيها 160 على 220 هكذا خاوتنا. هذه راهي ب 250، 160 على 220 يا اخي. راه طلع عنا تشوف، قلب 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 برك ثم. شو الله يبارك. شوف هاي شو الله يبارك هكذا. هاي presque كم فيها واحد ال quatre couleurs اللي جبناهم دخلتنا من الخميس، راهي تزيد تدخلنا ان شاء الله منها كمية كبيرة. شو الله يبارك. هذه خاوتنا راهي فيها متر و60 على مترتين و20. سقم ما تشوف من هنا، سقم تشوف خاوتنا. هذو هما trois couleurs اللي كاينين. فيها quatre normalement quatre يا اخي يا ابراهيم. السعر تاعها 250 الف. ها فيها هذه وكاين هذا وفيها عجبك. شوف هذه ثاني الله يبارك حطها. هذه السعر تاعها 250 الف، فيها متر و60 على مترتين و20 خاوتنا. صح نزيدو نعتولكم طابوري. الناس اللي سقسيت على الطابوري كيما يقول لك ها حاجة مليحة. حط شوف هذا تاع دوش résister كيما يقول لك le poids. اطلع ها اطلع ها résister ثاني le poids ما شاء الله. ها هذا السعر تاعو normalement 25000 هذا، وعندنا تاع 15000. فيه les couleurs، فيه les couleurs ها هو فيه ثاني لهيه وكاين ثاني لداخل. زيد جبنا لكم ثاني الطابله هذه. ها هذه راهي طابله pliante تطبق، تهزيها في la malle تديها معاك وين بغيت، تاع بحر تاع تحواس تاع ها حطه ها هاتش. شو الله يبارك. تحبي طبقيها طبقيها، راهي تطبق. هاي كيفاه تولي خاوتنا. ها هاي طبق وروح. عندنا هذا الكرسي تاع البحر ب 270 الف. عندنا في ال comptoir هذا ها 50 الف 50 mille. و زيد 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 زيد. وعندنا الزربيه هذه خاوتنا، هذه الزربيه فيها متر و80 على مترتين. حل شوف حل، هذه فيها متر و80 على متر و20 يا اخي هكذا. حلها تشوف حل حل. هاي خاوتنا هاي حل حل. هاي هزها هزها. هاي الله يبارك بسم الله ما شاء الله. même كيما نقولوا حنا في الخشانه راهي خشينه anti، فيها antidérapant. Les couleurs اللي فيها ثاني ما شاء الله. حل شوف حل نعاد خاوتك حل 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 حل. شو الله يبارك هذه. شوفي زيد الاخرى، زيد لي وراها. او تاع الفيرساس هذه قوة ثاني. هاي هذه كاملة راهي فيها اما طرفان على اما كطرفان يا اخي. هاي السعر تاعها 220 الف، 220. زيد خوتنا كيما هذه اللي رانا معلقينها. ها ها شو الله يبارك. هاي دوك نروح لكم من هيه بات بان مليحة. شو الله يبارك. ها هاي حطه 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 خوتنا. والكوكوطه حقها ثاني في ال simple راهي متوفرة، تبدا من 3 لل 11 لتر. هاي ما بقى لنا غير نقول لكم خوتنا يعطيكم الصحة وكثر خيركم وبارك الله فيكم، ودعمونا بال partage، وحنا علينا ان شاء الله بالسلعه والقوه وجديد، وكثر خيركم وبارك الله فيكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.